السلام عليكم ومرحبا بكم في ma chaîne YouTube Algeria South Discovery. C'est juste que انا نحب le sud algérien تاعنا و ça fait à peu près 5 ans انا نروح le sud, découvrit plusieurs régions, ندير quelques vidéos نبارطاجي مع الناس le paysage والحوايج اللي شفتهم انا واللي عجبوني بزاف. Donc في la première vidéo هذه كاين donc إهرير du donc اللي عجبتني بزاف بزاف. Donc بلا ما نطول عليكم نخليكم مع هاد la تاع une journée, une randonnée اللي درناها في la région إيدارن à peu près, avec un circuit de marche تاع 13 kilomètres maximum. Voilà, ما نطولش عليكم ونخليكم على فيديو. زرعي كما تشوفوا. Voilà, بتنا هنايا. رامي نوض نوض نوض، هذاك هو الوقت. صباح الخير. Voilà, donc بعد ما كملنا البارح ال circuit تاعنا تاع سفر بلاطو جانيت، هبطنا لإهرير près 200 كيلومتر على جانيت. Donc إهرير هي واحة oasis، وهنا درنا اليوم circuit تاع journée برك فيه la région إيدارن، c'est-à-dire إهرير القديمة. وانا هابطين. شنو هذه؟ هذا هنايا l'ancien village تاع إهرير. Donc بكري كانوا الناس ساكنين. والمقابر تاعهم اللي هي الفوق في نص الجبال. بركة الله.